الفجر. حلو 223 ابو عزيز. والله شنو الحين نبي نشتري اشياء اشتر خلاص اسمه هذول Dead by Daylight. لا Hunter. Hunter صح. وين Hillbilly؟ من Hillbilly؟ ما اعرف ترى السوالف هذه. Hillbilly هذا Hillbill. من Hillbill؟ المنشار. مو هذا ابو جرس؟ لا هذاك راث ما ادري غيث. انت خلاص يا لا انت كنت ابي كنت ابي The Hunt عشان الاغنية يحبها راشد. اعطيتنا نغمة. حق العصر تسمعها. باكر اول ما ترجع. هلا موساشي، هلا حبيبي والله موساشي، هلا والله. اقول لك بشوفك الاسبوع الجاي. هلا حبيبي. لا لا تخسي شنو انت يا اوتاكو نظام gamer العب. ياكل تبن مو بكيفه، ياكل تبن مو بكيفه. انت شنو؟ خلوني بحالي. لا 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 مو على كيفك، شنو هذا؟ شوف عزيز هو الحين قاعد يستخدم ال perk الثاني ماله. ما لك شغل فيه، ما لك شغل فيه. يخلص مع الاسبوع ال perk الثاني. قاعد ياكل، تشوفه ساكت موت قاعد ياكل. سحب عليهم ريح. ما هو ال ramen ترى overrated. ramen يحب overrated. لا يمكن ما تحب ال ramen، ما يحب ال ramen. لا والله زفر عزيز. لا هو كذي. ماو sorry يا شباب، sorry والله بلا والله بلا. شدونك شدتني. انا بس يفجر يا اخي هذا ماو. والله شدونك شدتني والله، قال لي ramen شنو. يا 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 ماو. يالي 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 كمل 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 عيدان يالي. مكمل مكمل. كفو كفو. استغفر الله ضحيت بنفسي عشانكم ها. وحش وحش. طيحه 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 من هذا مع فلاش. ما احبه. عزيز سريع. وع وع كلهم خياس صراحة. شو كذي؟ هذاك سريع والله في واحد. دقيقة دقيقة شو من خيش؟ ليش نقدني ليش؟ لا والشكر بس لو مناقضني احسن. بس خلي ضحي بنفسه. ضحى بي لا تقلها يا خطي. الله الله. خلنا نحش. سوالف الكويتيين ردينا يا ترجع الحين خلاص راح راجع لنا. ارجع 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 تعال شوف ايش راح يسوي فيك. امسك ترى. يمسكك كلب يا جوسي. اخ حلوة حلوة منك هذه. من صدقك؟ من صدقك؟ من صدقك؟ ايش قصدك انت؟ من صدقك؟ صدقك؟ من صدقك؟ كلب كلب. يالي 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 انقذوا انقذوا قتوها. من زمان. كفو والله ما هو المنقذ، انت المنقذ ولا اخوك يا ولد؟ انا يا ولد فيك. والله انت صح، هذاك يقلدك يا اخي. انا قاعد اشوفه. لا انت المنقذ المشكلة اللقب حقي. ياني انا ياني انا. وين انت منقذ يا عود؟ هو ليس معي منقذ، قال المنقذ. هو قال لي انا المنقذ، عرفت؟ عشان كذا سميت المنقذ. هسه ماو. شافني خل الذين الزفت. خلوا عيدان، خلوا عيدان يموت، خلينا نسوي ال engine بسرعة. ما انقذها، انقذ عيدان. Hillbilly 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 hillbilly. علق علق عيدان، علق عيدان. علقني قدام البيت. منو هذا اللي يمي؟ تعال تعال ما بسرعة بسرعة، راح راح. كف كف هذا جاي حليب. الله الله جاي حليب. ال vending machine حار. يا سلام يا سلام. هاي لك ولا؟ في بالمطار بعد كنا بعد يمديك. شاف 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 مطارهم كبير. على فكرة مطارهم كبير. ايه يا عمي سوي tax free وشكلي بطول اصلا هناك عندهم. ليش tax free؟ انت ما تاخذه، انت تاخذه على فكرة، تاخذه مو من المحل نفسه، بوقتها يخصم لك. ايه. لا، أنت بوقتها بس خصم لك. شنو لازم مش المطار. لازم تخلي عندك فواتير. صدعان. اي خليهم لما تطلع من اليابان اصلا تبطل هذا لما يسوون لك إياها أكياس يا أخي. cover. يسكرونه حقك روح. عرفت؟ ما يصير تبطل. روح شوف. انا خابر انه يخصم لك بوقتها، عرفت؟ مو سالفة خصم، سالفة Okay. إنه يشيكون على ما شو بيشيكون على يعني انحاش. فهمت. انحاش. اوه شافني، انحاش. ما ادري انه شافني، كنت بحاول انقذك. تعال انقذ ما انقذني ها. ما انقذني وبيشيل بعدين عيدان. بسرعة. والله حرام. بسرعة. وبموت. اخ مو صدقه. ساعد عيدان، روح ساعد عيدان. يكون يالي. طيب روح شيل عدون يا ولد. شالني. يا رب ما اموت. ما هو عاد one touch انا كنت ترى. ما انا هذه اخر محاولة عندي، بعدين راح اخسر. هذه اللي ويانا ما منها فايدة، هي اللي وهقتني ترى، كل شوية تيجي صوبي. ما هو انا بعدين بصعد فوق البيت. ها تعال انقذني. ها شباب ساعدوني. روح ايش فيك؟ ادري انا قريب عند عيدان يا ولد. محاش عيدان عند البيت. تعال فوق ساعدني ماو، ابيك تهيلني. تعال هاي بعض انتم عدون، هاي بعض. بسرعة تعال فوق. صار مكان اللي فوق عيدان. بسرعة. يلا. بسرعة. يلا انت قاعد تسوي يا بهيل. عندي perk بهيل. وعيالنا صح؟ بسرعة. تعال ساعدني فوق البيت انا. بسرعة. الحين هيك. يلا العيدان. قاعد اهيل لحظة. خار عليك. يا اخي والله حاولت يا شباب. صاحبنا مات وانا بموت. خلنا نساعد صاحبنا بسرعة. روح له انا اكملها اللي فوق. بسرعة لان انا مو معاكم. ايش فيك؟ اي والله وين ميج بس؟ ميج شكو. ميج. رشاد ساعدتهم كلهم يا ولد، ما ساعدوني رشاد. انا خسرت. يالي. بعض. يا حبيبي يالي انا بس بموت. عطى واحدة. واع. حظك خايس حبيبي اليوم. شنو حظك خايس انا؟ ايش فيني؟ قاعد تحت العيدان، ترى قاعد تحت الخشبة. شباب سحبت عليك. انت؟ شو اسوي فيك؟ اي شو اسوي فيك؟ شخصيتك خايسة ما حد يبي يساعدك. ساعد عيدان، ساعده. ساعد ماو. ساعد ماو، ما تساعدني، تعال. لاحقني هو، لاحقني. لا شايل هو، شايل احد. خلك. ساعد ولا ايش يسوي عيدان؟ ها شوف يا ابني بعيد. خله. شو تسوي؟ يسوي حركة اللي يسكر عليه، عرفت؟ ما صار شيء عيدان، وخرت. لا ما صار شيء. خلاص. شنو هذا؟ اختربت انت مو عارف كانت الخطة. لحظة خلاص ساعد ماو. شو اسوي؟ مسكين ماو. ماو اذا شيل الفيوز. حرام والله. وين؟ مت ساعدني. مت. حرام والله كان يمديك تساعدني R1 قبل لا يحط. كان one touch انت؟ ايه بس ليش ما قلت لي one touch؟ ليش ما قلت لي one touch؟ قلت لك والله، قلت لك كان انطق لي R1. One touch. ما يهم. One touch يغني. طلعت مع عمي اركض. خلينا نشوف. ودي اشوف ماو وينه. شوف. ماو موت علشان انا اطلع بالش اسمه. ما اعرف شو شوف. ما اعرف شوف. هذا خلص. جنة روحي يلا. ما مو من صدقك. ايوه قاعد اقول لك اذبح نفسك عشان ايوه. شنو هذول؟ من متى شي يصير؟ خلاص ماو روح شوف ال hatch، ماو روح دور ال hatch. اي دور ال hatch، الريال خلاني. انخش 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 ماو ترى بيلك. هذه لاعب لوحة. ال hatch ما طلع، لازم يعلق عيدان. اطلع اطلع برا. ال hatch عاد راح يكون برا، عاد راح يكون برا، قاعد بالزاوية، امشي من الزاوية وافتر. اسمع المفروض انا اللي ادور ال hatch، لانه شو اسمه اشوف ال hatch انا. الغشاش. شوي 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 شوي، اقعد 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 ماما. وي. امشي امشي ما بشوف صورة بالارض يحسب hatch. ما اسمع اسمع. ما راح تسمع صوتي. شي مطه يو. سيده كمل كمل سيده مو. كمل سيده مو. ترى عادي بالبيت، ترى عادي بالبيت، حاول تركض حاول تركض. امشي امشي، لا امشي امشي عادي. كاكا صوت صوت. سيده سيده سيده، قاعد اسمعها. بس سكر سكرها سكرها سكرها. ما دور الباب الباب الباب، كان باب يمك سيده. قلت لك خل انا اللي اروح حق ال hatch. يا عمي انت لو تصير hatch عادي، واحد منكم هو صادق اول فرقت. ما حد سوى engine. نخش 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 يالك نخش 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 ورا هذه. انطر انطر البواب على يمينك، اذا راح عن الواو هذا بروح البواب هذيك، بسرعة سوي زين. روح روح روح، مشى مشى مشى. روح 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 شوي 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 شوي. يلا روح روح الباب بسرعة، كاها يمينك بسرعة، بطل الباب بطل الباب بطل الباب. بطيء بطيء. ادري ادري قاعد ابطل. شوف اذا يا نخش ها. لا لا خلاص ياك ياك. لا يمدي يمدي نخش، يمدي يمكن يحسب هناك. نخش نخش روح نخش. لا ما هو تخيل دش. نخش نخش نخش. شيك بتدور بتدور دور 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 دور. نخش هني نخش هني. نخش نخش تلك الحبوب مالت. نخش نخش. بيجي قدامك. يلا يلا بطل بطل بوابه بطل بوابه بطل بوابه. كل يحسب راح بوابه. لا ماو. ولو كنت بطل ما ادري عنك. روح روح البيت روح البيت روح البيت ماو، روح البيت. شوف راح البيت عرفت؟ ودور دور. ولا خلص الوقت خلص الوقت. دش يمين وبطل الباب، خلاص خلاص كمل كمل كمل. في يمين في يمين في يمين في يمين. روح الباب روح الباب روح الباب بسرعة. عادي عادي حاول انت قاعد تحاول. روح روح سيده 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 سيده. ايوه بطل الباب. حاول حاول. وي ما مو من صدقك. والله حسافه يا اخي. عنده hook، شوف حظي شوف حظي. عنده hook على طول. يلا ما عليه ما عليه ما عليه. هذا قاعد يتمشى فيه لمتى يعني؟ وعليك على شكلك يعني. سالتي سالتي. العصيني شباب والله ضيعت وقتنا كل شوي ماسك. عادي عادي هو الوحيد اللي لعب صح بصراحة. والله ما هو ماسك كل شيء، ماسك هذه ماسك عزيز ماسك كل شوي طايحين. يا اخي شو اسوي؟ سويت كم engine، ايش فيك انت؟ حاولت. هلا بالملك هلا بالفرنسي. تكلم عليك اقوى game اقوى game يقول. والله ال game يضحك، والله ال game يضحك. لا تشوف اي واحد فيهم، هذا ال game ولا ال game؟ تو ال game هذا ما شاء الله شلون قاعد يبدع معه. تو داش ما شاف شيء. لا لا انا فرنسا فيوصلني متاخر عادي عادي. okay صح صح. ما هو يطالع صوره بالارض يحسب hatch، يقول هذا ال hatch قبل لا يموت يامي. اخ من صدقك والله من صدقك. صدقك؟ عاش الياباني. كله من عدون يا ولد، عدون كل شوي ماسك الوسط، كل شوي انت ماسك، كل شوي كل شوي كل شوي طايح كل شوي طايح. شو تسوي بعد؟ قاعد يدور لي heal ومخلينا. انت متى قاعد تلعبون اللعبة وشي لعبكم؟ تكفى. ناطرينك ناطرينك تكمل الفريق. لا عندي ملوكس، عندي ملوكس بس. نزيل اللعبة عاد خلاص ما فيها شيء. طالع. بصراحة اهنيك قلب عليه. ايش رايك بس؟ شعار أهم شيء نار. لا، الحركة اللي وراي. اي لاحظت. صعبة عليك. صعبة بصراحة، ما اقدر. الحركة 1999. اي كفو عليك. والله عزيز لو تشوف شعورهم هني خرا. صدق. ايه ما يهتمون ترى، ما يهتمون. ايش فيك؟ شعر وكيل مال GTO، عرفت؟ والله العظيم ما يهتمون. والله صدق. استغفر الله. ايش عندك قاعد صباح الخير؟ لا والله بروح. رحلت اليوم، رحلت اليوم. انت اليوم ترجع ولا باكر؟ اليوم يوصل باكر، يوصل باكر. اوصل. يلا سهلة، اهم شيء غيرت جو 10 ايام حلوة. اي والله. زين. تعال جاب العزيز الحين، وين لك الثاني؟ كل يوم قهوة، كل يوم قهوة. يبدعون الحين. كيف يروح الكافيهات يبي يقعد يسولف ما يخليني. لا لازم عيدان باريستا، لازم يسوون قهوة لازم ويرسم عليها، نبي رسمه. لا اذا بتسوون قهوة وباريستا لا لازم ارجع انا يا جماعة، ما يصير. والله عاد على الكافيهات عيدان راح تين لو تشوف هني. اوه شفته عندي محمد داودين الكافيه راح له. اقول لك كافيهات كيف انا محمد داودين، انا الحين قاعد اقول الريال رايع. والله العظيم. ادري ريت لا، بس في قهوة راح لها شيء مو طبيعي. شنو هذا؟ يسوي لك 3D عيدان بالقهوة. اوه جربتها يعني ال 3D؟ جربت. شنو احلى قهوة مرت عليك؟ امريكانو. شوف كافيهاتهم احسن من مطاعمهم صراحة، اقول لك الصدق. يعني سوالف ال dessert وهذا يبدعون اكثر. حركات ال dessert، يا حركات الحلويات. لما اقول حلويات اتخيل كنافه وشي يا اخي، ما ينفع dessert، ما ينفع نفس التشيز كيك ياباني السوالف هذه. ايوه اهم شيء انك تحطها. ما عندهم عزيز، ما عندهم كنافه يا اخي، بقلاوه ما لقيت. يا عمي ايش والله العظيم ما في حلو. هذا حلو عربي ما يعرفون. والله شوف بقالاتهم كاكاو ما في شيء والله العظيم، بطاط خايس. قهوة عربية يكون. بقالاتهم احسن شيء المعجنات اللي فيها بس. خذوا خطه صح، نروح ان شاء الله نفتح هناك نسوي مشروع صغير، عرفت، بقلاوه والسوالف هذه. لا انت سووا اكلات جنوبيه. والله هذا ما يحتاج. والله العظيم في مطعم تركي صراحة كليت من عندي يمكن 3 مرات 4 مرات. شكلي بروح تركيا. تركيا بنتو شاورما. الله بنتو مع عيش. ها؟ ايش؟ كل ما اقول لك مع عيش قبل، عرفت؟ مع عيش ياباني فوق كل شيء فوق بعض. اروح كمية وايد ورخيص، عرفت؟ اهم شيء تحفظ المكان، عرفت؟ ثبت الكمية. لا سهل سهل بس كيف قدام المحطة على طول مال هذه اطلبوا. شلون كابوكيتشو؟ شلونها؟ كابوكيتشو عجيبة الصراحة. روح لها الصبح، ما تروح لها بالليل صراحة. انا اروح لها كل وقت. انا ليش بالليل؟ عادي عادي بالليل انت رايح يمكن تاكل مطعم يعني بالليل، في كراوكي، في هذا. شفته جودزيلا؟ اي شفته جودزيلا بس ما رحت صراحة. يطل لا قصدي هو يطل. يطل والله يطل فوق العمارة. والله العظيم اي قاعد اشوفه. والله ما قاعد يطل فوق العمارة قاعد يطل. رحت عزيز، رحت كابكوم بلازا، طلع هناك تخيل. بلازا؟ كابكوم. اوكي كابكوم بلازا، قلت لك في واحد هناك. wait wait wait. ايه طلع شنو في كافيه فوق بعد. ايه دقيقة عيدان. تسليك. ملك التسليك. شنو هذا؟ شوف شنو هذا؟ شنو هذا؟ هذا سلندرمان. هذا ابو سلاسل. يا ابن غشاش، هذا غشاش. شنو؟ شفت شلون مسكني؟ لا شوف، لا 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 هذا اللي وجهه فيه مسامير. ايه وجهه مسامير. غشاش هذا. شوف على اليسار راشد، شفت على يسارنا؟ شلون يالي؟ شلون يدري عني؟ شلون؟ شلون الحين قلبي قاعد يهتز؟ لمتى؟ علق وايد يعلق عندي. صدق؟ شفتها السلسلة عينه؟ دقيقة. قاعد اشوفه فوق البيت. صعب يا اخي. قاعد هاي لانه رحت. كمل كمل الجهاز كمل كمل. كملوا انتوا كملوا الجزء. حاول اسوي جهاز انا. حلو راحت شلون راحت من السلاسل شنو؟ see you نيو يوم العوافي. هذا خليج عليه ذهب. عم اسوي جهاز اللي ورا. ما هو حاول تنقذ هذا ها؟ يلا رايح. هذا يمي صح؟ اكمل الجهاز ولا اروح انقذ احسن؟ ترى جايلك لا روح انقذ خذه يا حق عيدان. يا رايح. عيدان انت رحت ليش قاعد تروح له؟ يمك هو ال ghost. ايش فيك عيدان؟ جاي لي هو لاحقني قاعد يفتر. ماشي بعيد. قاعد اشوفه. هني. خلاك صح؟ اي خلاني. كمل روح كمل. كمل الجهاز بسرعة. كملت الجهاز؟ رايح له. ايش غريبة خلاك ليش؟ حتى خلاني انا. طيب ثم يلا. انا ابو الحظ. شنو هذا؟ كفو طقني ولا بيذبحني. بك خرع هذا كله معاه سلاسل. انتبه عيدان انتبه. اصعد فوق. جاي لك هو؟ ابي يساعدني. انا تعال ارجع داخل البيت، انا عند الباب. تبي عادي هو داخل. ارجع بالمطبخ. انا كاني يمك. لا كاني وراك. تعال. خلنا نصعد فوق، سوي الماكينة فوق. خل اعالجك الحين. بسرعة عالج بسرعة. اقسم بالله اني طحت بطخه والله اني غبي. يلا روح فوق. قص. خلاص عليك يا حبيبي، وخر عني. عليك وعلى شكلك. يا اخي والله طخ الصندوق يا ولد، المفروض ما امسك الصندوق. يمك احنا يمك ما عليك. عادي اول محاولة. هو تحت، هو ورانا تحت. جاكم. يا البيت؟ اي جاكم ترى. ما جاء. طلع برا. كيف طلع برا؟ تعال خلها هيلك. تعال فوق. رجع لكم ترى على فكرة. ابي اغراض، انا ابي اغراضي خلوني اللي هو. شنو تسوي teleport؟ شيل السلاسل. والله ابي اغراضي يا ولد. شيل السلاسل. خلينا نعالج بعض من ورا. تعال. وقف يا اخي هذا هبل حبيبي. بسرعة سوي ماكينة عيدان، سوي ماكينة فوق البيت. سويتها انا بس سوي لحقني بسرعة سوي بسرعة. انا ببعده ها. بعده. طقني. بعدت حيل ها. انت هاي ماكينة فوق البيت؟ لا تحت. سوي ماكينة فوق البيت. ما اخلص هذه واروح لي فوق انا على طول، ترى باقي بس الماكينتين. واو سوي ماكينة فوق والله. بس الماكينتين. بعدتها خريطة. بعدتها خريطة بسرعة. ابو رشده متى كم ساعة باقي لك على ال يلا سوي. شوف ويني انا؟ يلا سوي فوق. ما سوي فوق. ماكينتي انا خلصتها. يا رايح. اختفى خلاني اختفى ترى. سوي teleport. شلون؟ مو تعال انقذني مو. ما اقدر. انت اللي بالارض عزيز؟ اي. فولت؟ خلاص. لا ما فولت. قربي. كم ماكينتك. جايك. ما في احد، مختفي هو موجود. جاي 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 جاي. انا رحت له. سوي المكان اللي فوق، كمل علي، كمل. سوي المكان اللي فوق، سوي المكان اللي فوق. ماو ساعد صاحبنا، ساعد صاحبنا، زين ساعد صاحبنا. انطر شوي، ساعد صاحبنا شوي شوي. انت عزيز روح اللي فوق، ها، وانا بكمل الماكينة اللي توني قاعد اسويها. okay بقى ماكينتين بس. يا روح يلا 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 نخش. سوي ماكينة، سوي ماكينة. سريع تصدق عزيز. ماو كمل الماكينة فوق. ماو تعال معي. لا ماكينتي فوق خلصتها، بس سويها وخلاص. وين طيب؟ وين فوق؟ وين؟ بيت وين عيل؟ وين بطل؟ شباب هو لاحقني، هو لاحقني شباب. يلا خلاص لا تجيبوا بيت عيدان انتم. ها شوف ماو انا مكملها. okay هذا بسرعة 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 بسرعة. انا حافظ عيدان ما وديته. طيحني. وديته بعيد عن ماكينتك صح؟ اي بعيد. خلاص ما اروح ساعده، انا اروح ماكينة عيدان. حافظ وين مكانها. شالني. عندك؟ رايح ماكينتك عيدان انا. زين؟ okay. انقل عيدان. عادي سووا المكاين بعدين تعالوا لي. جايك عزيز. نخش ترى ما يدري عنك. ادري. رجع لي كمل. متحبل لي. الحين اقدر اختفي، شوف. عنده صار ال chain هذا. chain شنو بايك؟ يمسكك. عادي ثلاث وحدات بعدين يختفي. لا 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 عندي هو عندي. كمل هو متحبل عندي. شو يمسكني ال chain؟ عادي ثلاث مرات ويروح، ثلاث مرات ويروح. شاقني في شوية اللي. يالي. عيدان راح اساعدك، ساعد عيدان. هو عندي كمل عزيز، هو عندي. حبيبي يعني قاعد اقول لك، انا لما اقول لك اياك شو اسمه كمل. خلاص قاعد كمل. ها كملت. شو يسوي؟ قاعد يخرب علي، يوقف. يوقف، شوف قاعد يوقف. ما هو تعال، ما هو ساعدني. عمي ساعد شنو؟ انا مصدق انت؟ شقني ما خلاني. وخر ترى ويانا يا صوبنا. يا حبيبي ال chain شقني. بخلصها، لا تشبدي بخلصها. يلا خلصت ها. كمل. يلا الحين راح ان شاء الله ها. نحاس ما داعي. ما خلينا خلصتها. ليش قاعد ال chain كل شوي يخرب علينا؟ عندك بوابه يلا. لازم تبعد عنه، عشان نجيب اللي معنا اذا ساعدني. انا راح اساعدك، مو انتبه عزيز، انتبه ها. ايوه منو chain عند منو؟ لا عزيز البوابة وين البوابة عزيز وين؟ سيدي تعال تعال. شوف شوف قدامنا. وينك ما وينك؟ wait وقف. يا روح باب ماو، خليه يطقني ماو. روح كلب، والله انك كلب. ما طقني راح طقك ماو. اوف bye ماو، والله اسف حاولت والله. اوف تخيل خلاني. باقي واحد. ما اقدر ماو، لان شوف طقني. هذا صار لي والله حاولت ما وساعدتك. لا عادي بسرعة. لا هو الكلب ذكي يا ولد. كف لا كف. خلاص عليه. بس منو فتح البوابة يا ولد؟ عيدان؟ انا ايه. زين. قاعد ابطل البوابة علي ثلاث سلاسل. قوية ترى شخصية قوية، بس هذا hunter مبين ما يعرف يلعب.